Ça va وليدي؟ الحمد لله. لعبت سبايدر مان ولا مازال؟ مازال ما لعبتش، لكن راح نلعب. D'accord. وانتيا ça va les études؟ Ça va الحمد لله، هاني نلقى bien، même شغل يشكروا فيا. مزيان بنتي، ربي يخليك. روحي. على بالكم لو كان ماشي نتوما زوج كان ça fait longtemps اللي خليتها الدار. ايوا علاه ماما؟ مازال كي صغيرة بنتي، كي تكبري تعرفي كلش، كي يجي الوقت ان شاء الله. دوكا تهيبتي les études ومن بعد سهل، d'accord؟ OK. بابا ديري ميكي s'il te plaît. تما انا ما صباح انا نخدم، ندخل للدار فهمت، غير دوك حاجة تاع 10 minutes ما نقدرش نشوفها normal. ميكي ميكي من الصباح ما كرهتش من الصباح وانت تشوف ميكيات. قول غير ميكي ميكي ميكي. بصح علاش راك تعيط على الولد؟ ربي وليدك انتيا. بصح واش دار لك la journée كاع ما تبانش، كي تدخل الدار تدخل énervé، ما قالك والو، قالك دير غير ميكي. شوف ميكي صباح وعشية، ماشي هذاك نصرف كاع كنت تاني. على باليش علاش هاد الهضرة الزايدة دوكا، ما تعرفش كاع تهضر. ما نعرفش كاع نهضر. الله يبارك والله وليدك يعرف يهضر، انت تعرفي تهضري، انت تحلي فمك كبيرة ياه. الله راني قاعد قدامك. حقار يا حقار، راني قاعد قدامك، راني قاعد قدامك، حقار طلقني يا حقار. راني قاعد قدامك. وكان ماشي ولادي ما نزيدش معاك دقيقة بعد الدار. ماما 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 واش بيكي؟ ماما ماما زيد ضربك بابا. ما تخافيش، دوك انا نولي كابتن امريكا، دوك نقتلو. نزيد كتر ونصوتي من الطاقة ونجيب صحابي و massacrer بابا. شوف وليدي ما تدخلش راك في عفايس تاع الكبار ياك، بابا كيحبني وانا نحبو، ما كاش منها ماشي معرف يضربني. En plus هاد العفايس يصراو في les couples ياك. روح عندي دوكا، يا عندي بنتي. هذه ورا يما هذه يا وليدي. لا حبس حبس.